عليه. هيا رشيدي فيها خطأ لا ما هذا كيتقدم الحارس اللي هو راه سيد علويه اللي هو ملقب بالقجع. القجع هو اللي يتكلف بضربة الخطأ اللي غتكون خطيرة خطيرة خطيرة. القجع هاك شوف خطيرة، القجع خطيرة. شايدين بهذا اللاعب خطيرة خطيرة. اوه كيحاول بالكرة ديالو خطيرة خطيرة خطيرة، شايدين بها وانما كيتدخل المدافع الاوسط 5 كيحافظ بالكرة ديالو ودهجة كتمشي عند عبد الرحيم كيباسي كيحافظ بالكرة ديالو. باقا الكرة عند اللاعب واحد اللاعب اللي طايح في منطقة الجزاء. هجمة مرتدة للفريق الخصم اللي هو اتليتيكو عفوا ملالحة. كرة جميلة كتمشي عند اللاعب عثمان رقم 7 لاعب محترف من اتليتيكو بريديل. كتمشي عند المدافع الاوسط كيحافظ بالكرة ديالو. كيدخل الحكم وكيعني على وقوف المقابلة بسبب لاعب طائح في منطقة الجزاء، اللاعب اللي هو اسامة. كيطلق المقابلة عند هاجر ود هاجر، كتمشي عند كتضيع الكره كيحافظ بها عمر لاعب مهاري. كتمشي عند كريم عويش يدير بها كيباسي كيطلق ال assist معروف بالقدمات القوية كيسرقها له اللاعب اش كيدير بها كيحافظ بالكرة ديالو. كتمشي عند وائل، كتمشي كترجع عند حاتم اللاعب اللي جا من عين الشوك. كرة جميلة كتمشي عند احمد الصروخ المحترف من فريق اللي عطاه مواهب كبيرة اللي هما نجوم ولاد عمران اللي ملقب بجماعة ريسانة الشمالية اللي عطات نجوم كبار منهم محمد سنيتر، محمد حيماد، نور الدين، دريس، محمد السعيد اللي كانوا ينساو الاسماء. سمحوا لنا الاسماء اللي ما ذكرناهمش على حسب ذاك الفريق. عطاه صراحة عطاه نجوم كبار في المنطقة اللي صراحة الله ديك الفريق ديال اللي تنسى اللي هو فريق ريسانة عنده مواهب كبيرة صغرى دابا حاليا اللي محترفين بزاف الفرق اللي مشاركين معنا في الدوري. نرجعوا للماتش. كره جميلة عند سهيل كيحافظ بالكرة ديالو. كره جميلة كيدخل محمد تاع جميلة كيدخل الحكم كان فالطه لصالح ملالحه. ما نساوش محمد تا هو محترف من فريق ولاد عمران، لعب مع اتليتيكو ولاد سلطان. كنا كنعرفوا جوج النجوم من ثلاثة النجوم، محمد واحد جوج لعابه مع ملالحه وواحد مع فريق اتليتيكو ولاد سلطان، محمد واحمد صروخ. كرة جميلة عند كريم كتمشي عند خطيرة كيدخل المدافع الاوسط وكيخرج التماس. اللاعب اللي من فريق اولاد عمران هو محمد ملقب سيمو يلعب التماس، هو هذا اللاعب هذا. كيمشي عند كريم، كريم عويش كترجع عند سيمو، كترجع للتماس لفريق اتليتيكو ولاد السلطان. تماس لفريق اتليتيكو ولاد السلطان عند ولد غيثة، عند هاجر، كتمشي عند يوسف المحترف من تريد ديونا. كتمشي عند اللاعب هادي اسيستا، كتدخل المدافع، كتمشي للاعب حذاري حذاري. هذه هجمة مرتدة لفريق ملالحه. كتمشي عند احمد صروخ اللاعب مهاري، كتمشي عند كريم معروف تسديده، كتدخل مدافع كيبعدها. كتمشي عند يوسف كترجع كره عشوائية ولكن كتخدم. اوه اش غيدير بها؟ كيحافظ على الكره ديالو، كترجع عند سيمو، كتمشي عند سيمو كيلحق بها وليد اللي محترف من ولاد بوحميده. كتمشي عند كريم عويش معروف التسديده القوية، كره جميلة عند وليد، اش غيدير بها؟ كيحافظ بالكرة ديالو، كيتدخل الحكم و كيعطي التماس لفريق الملالحه. كتمشي عند سيمو رقم 4، كتمشي عند حاتم اللاعب المحترف من فريق عين الشوك. اش غيدير بها؟ كتمشي عند كيقطع البالون هذا المدافع الاصل بصراحة اللي معروف من دوار ولاد خلخال، ولاد خلخال اللي عطاتنا مواهب كبيرة صراحة. ولاد خلخال الفريق اللي كيمثل صراحة، ولاد خلخال حتى هي عندها نجوم، دازو نجوم ولحد الساعة عندها نجوم، ولكن.